هذا نص خاطيني تاع ربي، راكم تشوفوا فيه كان نهضر مع ربي. ها parce que علاه حبيبنا كل بدون استثناء، ولذلك انا يطيب روحي علاه لاني حساس وعندي الشفافية تاعي هذيك، ما نقيسش الناس، mais الناس ايضا ما يقيسوناش parce que علاه؟ لسبب بسيط، الصباط تاعي سيرجته ثلاث مرات انا اليوم. Oui، اما والانثى بيني وبينكم ما تقدرش تشوف الانسان من هنا، منين تبدا تشوفه؟ الصباط وغاليات. Parce que عندي بناتي انا في الدار، oui عندي شوفوني من هنا يبدا رد بالك، parce que مانيش في غابه، عندي ناس عايشين معايا. استسمحكم لهذا الغليان شوية، ولكنه غليان تاع واحد محب وعاشق، انسان عاشق. انا ما نكرهش انا، ولذلك حتى لا عاشق، انا انسان عاشق كبير. انا نعرف غير نحب يا شيخ، نعرف غير نحب، من اللي علموني الحب، حتى العربية ما نحبش نستعمل الكلمة الفاعل هذاك تاع اكره، هذاك ما نستعملوش، لان في العربية واش كاين؟ كاين حبذا ولا حبذا. شوف العرب كيفاه نضاف وباهيين. نعرف غير نحب، انا نحب خدمتي، نحب روحي، نحب خدمتي، نحب بلادي، نحب الشيء اللي ندير فيه. الناس يجيني قاعد في الكرسي وفرحان بروحه، تي الكرسي يكون يفيق يقول فز، اوه.